اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام يا اله ولا شريك له لا اله الا انت ميسر كل يسير وانت على كل شيء قدير وانت على كل شيء قدير يا حي يا قيوم برحمتك يا ارحم الراحمين بسم الله ما شاء الله لا قوه الا بالله ما شاء الله لا يسير الصدور الا الله ما شاء الله لا يسير الا الله ما شاء الله لا كان بيده الله ما شاء الله لا قوه الا بالله اللهم صل على محمد أنذر البأس الناس واشف البشر لا شفاء إلا شفاء وشفاء ولا يهوى وصلى الله على